يا 1750، مين قلنا غيرك مين؟ انت من اعلى نقطة، اعطينا من خيرك نقطة. لتعرفوا انا عن شو عم بحكي بلشت حلقتنا، يلا روح. حتقولي لي ليه جايبك لهون؟ لانه هون نبع. ايه. قصتها قصة. تحكي معها تعطيكي من خيرها نقطة، هي بأعلى نقطة. هون بهالمكان؟ نبع. نبع مصاري؟ 1750، تفضلي ليكي تفرجي تفرجي فرجيكي شيء، طلعي طلعي هونيك. يا 1750، مين قلنا غيرك مين؟ يلي بأعلى نقطة، اعطينا من خيراتك نقطة. شفتي؟ يعني مصاري كثير. ايه. يا 1750، مين قلنا غيرك مين؟ يلي بأعلى نقطة من خيراتك كبي لنا نقطة. يا 1750، مين قلنا غيرك مين؟ يلي بأعلى نقطة من خيراتك كبي لنا نقطة. ليك ليك اخذهم وراح. بعد بس قال الكلمتين. بس انت احكي مع 1750. بس هي اعلى نقطة، اعطينا من خيرك نقطة. انزل المصاري. بدك تجربي حظي؟ روح. روحي روحي. يا 1750، يا 1750، مين إلنا غيرك مين؟ يا 1750 يلي من أعلى نقطة، كبينا من خيراتك نقطة، كبينا من خيراتك نقطة. قد ما في تعيش وتاكل غيرها، ضرب وطالع فيه.